يعني مباراة ما تقبل القسمة على اثنين. منتخبنا جهز، اعد العدة لهذه المباراة، حلل نقاط الضعف والقوه بنظير المغربي. كل الفرق تملك حظوظ متساوية، اربع منتخبات وصلت للمرحلة الاخيرة من المجموعات، والكل يملك فوز وخسارة، وان شاء الله يا رب نسعد هاي الجماهير الغفيره اللي حاضره.